ماما، عندنا الاعداد، هذا يا رقم ماما؟ 3. احسنتي، وهذا ماما؟ 2. 2، احسنتي. ال3 اكبر من ال2 لو اصغر؟ أكبر. اكبر، خلينا الاشاره. احسنتي ماما، هذا يا عدد؟ 5. احسنتي، وهذا ماما؟ 6. 6. العدد 5 اكبر لو اصغر من العدد 6؟ 6 الأكبر. 6 الاكبر، احسنتي، خلينا الاشاره. احسنتي يابا. ماما، هذا شنو العدد حبيبي؟ 3. واحسنت، وهذا ماما؟ احسنت. ال3 اكبر من ال2 لو اصغر؟ أكبر. احسنت، خلي علامة الاكبر. فتح حلقها. اي. 3. خلي ماما اشارة الاكبر. احسنت يابا. ماما، عندك الاعداد، هذا شنو العدد؟ شنو اسمه؟ 7، احسنتي، وهذا ماما؟ 8. منو اكبر ماما، 8 لو ال7؟ احسنتي، خلينا الاشارة شلون تصير، اكبر او اصغر؟ احسنتي يا بطلة. ماما، عندنا الاعداد، هذا يا عدد حبيبي؟ وهذا ماما؟ شو نخلي علامة، اكبر او اصغر او يساوي؟ احسنت يا بطل، لان نفس الاعداد، نفس العدد. ماما، عندنا العدد هذا، شو اسمه العدد حبيبي؟ 4. وهذا ماما؟ 10. احسنت يا بطل. ال4 اكبر من ال10 لو اصغر من ال10؟ ال10 كبيرة. 10 كبيرة، خلي ماما الاشارة. احسنت يا بطلة. ماما، عندنا الاعداد، هذا شنو العدد؟ 4. وهذا ماما؟ 2. 2، احسنتي. ال4 اكبر لو اصغر من ال2؟ 4 أكبر من ال2. احسنت يا بطلة، خلينا علامة اكبر. احسنتي. ماما، عندنا الاعداد، هذا شو اسم العدد؟ 6. وهذا ماما؟ 7. 7. ال6 اكبر من ال7 لو اصغر من ال7؟ لا، ال7 أكبر. ال7 اكبر، خلي ماما الاشارة. احسنتي يا بطلة. ماما، عندنا الاعداد، هذا شنو العدد؟ 1. وهذا ماما؟ 2. لا، هذا 5. 5، احسنتي. ماما، ال1 اكبر من ال5 لو اصغر؟ هذا أكبر. هذا اكبر، خلينا الاشارة ماما. عافية بالشطوره. ماما، عندنا الاعداد، هذا شو اسمه العدد؟ وهذا ماما؟ هذا 5. 5، احسنت. ماما، ال1 اصغر من ال5 لو اكبر؟ 5 شبيهه؟ 5. 5 الاكبر، احسنت، خلي ماما الاشارة. احسنت يا بطل.